بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان العزيز الغني، يا أبد يا سند يا صمد، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم، يا كافي يا شافي يا معافي، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان العزيز الغني، يا نبيل يا دليل يا مقيل، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم. يا فتاح يا نفاح يا مرتاح، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بصير يا ظهير يا كبير، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم. يا لطيف يا خبير يا مجير، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان العزيز الغني، يا مفرج يا ناصر يا منتصر، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم. يا تواب يا أواب يا وهاب، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مدرك يا مهلك يا منتقم، سبحانك يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله الكبير، أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نار، ومن شر حر النار. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا الله الذي في السماء، تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في الأرض، واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين، فأنزل شفاء من شفائك ورحمة من رحمتك على هذا الوجع. أذهب البأس رب الناس واشف، أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نار ومن شر حر النار. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين فأنزل شفاء من شفائك ورحمة من رحمتك على هذا الوجع
أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير